اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك،
وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين.
اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين.